مساء الخير عليكم خياتي في الله، جمعة مباركة للجميع، جمعة كما يقول لك مباركة للجميع، آخر جمعة في 2025، ربي يجعلها إن شاء الله بداية للأفراح ونهاية للأحزان للآلام، وربي يحقق لنا فرحة كما يقول لك لكل واحد واش راه متمني كاع منكم خياتي، ربي يرزقنا فرحة اللي كما يقول لك تتعجب لها سكان الأرض. جيتكم بروتين بسيط، جيت هويت شوية الحالة خياتي، كانت شوية شميسه، هويت ما دوكا راهي رجعت الشتا، وجيت مع هذا العصير تاع المندارين. هيا خياتي جيت راكم شفيتو هذا الاشوار دائما تاع جارتي اللي موالفه نتسلفو من عندها. في الحقيقة انا جواريني كاع راهم عطله، راهم كاع راحوا لديورهم. هذا الجمعة اللي فاتت كيما درت القهوة سلف جبتو معاها، كي قلت لها سلفيهولي قالت لي ودي شوفي ما ترجعيهوليش، قالت لي خلي حتى كي نجي ورجعه لها. هاكم تشوفوا خاطر هي ماهيش هنا. تحكمي المندارين تقشريها الكمية اللي حبيتيها، راكي تشوفوا انا راهي كانت عندي كمية، ومن بعد واش درت عصرتها عادي، هاي غير في ال hachoir، حاجة عادي سهلة. عصريها عاودي هذاك اللي يبقى لك في الصفايه ديريه في هذاك الطاس تاع ال hachoir، زيدي له الماء وزيدي ارحيه وزيدي صفيه. حبيتي ديري السكر ديري برك الماء ما تكثريش، راني نعاود لك ما تكثريش. حبيتي ديري السكر ديري. انا شربته هكا كي جا روعه وديت منه لدار بابا، الزوج مازال ما جاش. واش نقولوا؟ نقول لكم باللي في الاخير ما تنساوش خياتي الاشتراك، تفعيل الجرس، ودائما دائما دائما نرحب بالمشتركين الجدد والمشتركين القدام. نقول لكم يعطيكم الصحة على التفاعل و les j'aime تاعكم الكلام الحلو خياتي في الله.